مش لازم يبقى عندك موظف بنك واحد صاحبك تعرفه، مش لازم تصحى الصبح تروح البنك لو عايز تعمل تحويلات بطريقة أو بأخرى بين البنوك وبعضها. وكمان لو عايز فودافون كاش مش لازم تروح لفودافون، عشان البنك المركزي منزل ابلكيشن تحفة اسمه انستا باي، بيضم 28 بنك وبيحول من أي حاجة لأي حاجة في مصر أصلا يعني. ابلكيشن اختراع، تعالى أوريهولك. استخدام البرنامج سهل قوي وبسيط وممتع الصراحة، وفي مستوى الطالب المتوسط يعني. أول حاجة لو عايز تبعت باسم الأكاونت ذات نفسه وبالرقم التليفون، يعني هتحط رقم تليفونه هنا. والحالة التانية لو أنت عايز تبعت للمحفظة، محفظة فودافون أو موبينيل كاش أو اتصالات كاش وخلافه. دي الحالة التالتة لو باسمه هو على الانستا باي اللي هي بيمنت ادريس. وبعدين ال28 بنك اللي موجودين، تقريبا كل البنوك المصرية موجودة. ولما بتحط رقم الاكاونت بتاعه واسمه بيجي لك في التأكيد اسمه اللي في البطاقة بالكامل، بس معمول عليه نجوم، يعني أول حرف من كل اسم. فانت بالمره ابقى خد رقم يعني صوره بطاقه الشخص او اسمه بالكامل، وانت بتاكد هتريحك. او النقطه دي التاني حاجه برقم الكارت ذات نفسه حتى. بص، خيارات تحفه الصراحه، برنامج تحفه، انصح بيه اي حد، ونقله نوعيه ومن البنك المركزي. وفعلا مسرع حاجات كتير جدا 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 في التعاملات الماليه، سواء صغيره خالص لحد 50,000 أعتقد شغالة يعني.